Americans are deeply ambivalent about war, but having fought for our independence, we know a price must be paid for freedom. So it is in this context that the United States has taken lethal, targeted action against al-Qaeda and its associated forces. America does not take strikes when we have the ability to capture individual terrorists. Our preference is always to detain, interrogate, and prosecute them. أوباما بتصريحاته يريد أن يلفت انتباه اليمن أن اليمن ستتحول إلى أفغانستان أخرى. القاعدة سواء القاعدة المركزية أو القاعدة المحلية هي في الأصل حالة يمنية، وكانت اليمن وما تزال مكان يستقطب ويجند ويدرب ويصدر، وسيبقى دور اليمن كذلك سواء شباب يمنيين أو شباب من خارج اليمن. مطلبنا مطلب شعبي، مطلبنا مطلب شعبي، لا للقصف الأمريكي، لا للقصف الأمريكي، مطلبنا مطلب شعبي، مطلبنا مطلب شعبي. الزميل الصحفي عبد الإله حيدر شائع، كانت معرفتي به منذ سنوات، تجمعني به مهنة الصحافة. كنا نعمل يعني على بعض القضايا التي كان هو أيضا يشتغل عليها، وكنا نحاول أن نستفيد من خبرته في العمل على تلك القضايا، وتحديدا قضايا الأمن وإجراءات مكافحة الإرهاب في اليمن، والصراع بين مجموعات المسلحة من تنظيم القاعدة وبين الحكومة اليمنية والولايات المتحدة الأمريكية. يوحد العالم، الدرون سوف يقود العالم إلى السلام، ويعني يعني العالم، أقصد العالم الذي يناضل ضد هذه الأداة المدمرة. أتوقع في المستقبل القريب أن يكون هناك جيش من المناضلين في كل العالم ضد الدرون. أنا التقيت في عبد الإله حيدر كان في أغسطس في عام 2003 عند دخولي وكالة الأنباء اليمنية سبا للالتحاق هناك كصحفية، وهو كان يعمل هناك صحفي. هو صحفي شجاع، يعني لأكثر من موقف أثناء تصريحاته في سواء كان في لصحف أو لقنوات تلفزيونية، كان يصرح بشجاعة حول موقف الحكومة اليمنية وكذلك موقف الحكومة الأمريكية من الضربات المباشرة لتنظيم القاعدة في جنوب البلاد. كان يتحدث بكل صراحة أن لا يوجد هناك أي من ضحايا لتنظيم القاعدة، وأن أغلب الضحايا هم مدنيين. عبد الإله كان مع التحذيرات المستمرة له أنه سيتعرض للاعتقال، للضرب، للشتم إذا لم يتوقف عن هذه التصريحات، لكنه أبى إلا أن يفضح مثل هذه الحملات التي كانت تستهدف مناطق معينة في جنوب البلاد.
بعد أن اعتقل أو اختطف الصحفي عبد الإله حيدر شائع في المرة الأولى قبل اختطافه بعدة أيام، كنت قد زرته في البيت وتحدثت معه عن اختطاف السابق ومن الذي اختطفه. هو كان يعني يقول أن الذين اختطفوهم عبارة عن عصابة مسلحين بزي مدني، ولكن هم من يعني المخابرات اليمنية، الأمن القومي أو الأمن السياسي، لا يعرف بالضبط. وأوضح لي أنه ما زال في خطر وأنهم طلبوا منه بعض التنازلات وأن يعمل معهم يعني كمخبر، أو يعني فرضوا عليه بعض القيود على ممارسة المهنة، ولكنه كان في حينها يعني بالفعل يشعر بالقلق. So he was originally arrested in August 2010 and then disappeared. There was no sight nor sound of him for more than a month. He had no contact with family, lawyers, until he appeared in court. His trial then took place in October and November. He was then sentenced at the beginning of 2011 in January. And then, of course, in 2012, at the beginning of the year, we saw the beginning of what became the Arab Spring. And when the protests began here in Sana'a, President Ali Abdullah Saleh put out a list of concessions to the protesters. And amongst things such as giving more money to civil servants was the proposal of this presidential pardon. And the word got out about this. And so he was due to be released. And it was reported in the media that this presidential pardon had been made. But it wasn't until a press release from the White House the following day from President Obama, who said in that press release that he called Ali Abdullah Saleh to congratulate him on the concessions made to the protesters, but expressed his concern about the potential release of Abdullah. And of course, he was never released. He then remained in solitary confinement for a total of 3 years as a result of that. This week, something we've never done before, a full edition program, the story of one journalist who was behind bars in Yemen. What makes this case relevant is that it provides us with a glimpse into the coverage of the covert war on terror and the perils reporters face when working on that story. The case also says a lot about the relationship between Yemen and the United States. And it exposes the Obama administration to its critics, human rights groups, press freedom organizations, who say the administration's public support for freedom of the press around the globe is hypocritical given what's happening in Yemen and America's central role in the continued imprisonment of Abdul Elahi Shai. طبعا المحاكمة كانت في عام 2010 وكانت المحكمة الجزائية المتخصصة حينها هي مجرد ديكور للقضاء اليمني الذي ينفذ أوامر أجهزة الاستخبارات والسلطة. وبذلك عبد الإله أخبر عندما كان في الأمن، قالوا له أنت ستذهب إلى محكمة سورية وسوف يحكم عليك ب5 سنوات، بنخليك 5 سنوات في السجن. وأخبر القاضي بهذا الكلام وقال له أنا يا قاضي أعرف أن أخبروني في الأمن القومي بأني سوف بمد المدة التي تحكم عليها. فسأله القاضي كم أخبروك؟ قال لا لن أخبرك. فسألت عبد الإله وإحنا على انفراد سألته كم أخبروك أنه سيحكم عليك؟ قال 5 سنوات. وفعلا صدر حكم بالحبس مدة 5 سنوات. قرار اعتقالي اتخذ يوم 27 ديسمبر 2009 يوم أن فضحت الذين تستروا على قتلة الأطفال والنساء في أبين، يوم أن كشفت الذين دلوا صواريخ كروز على مواقع ومخيمات البدو في أبين وفي شبوة وفي أرحب. طارت في الجو طيارة بدون طيار فوق اليمن حلقت برعاية أوباما. طارت في الجو طيارة بدون طيار فوق اليمن حلقت برعاية أوباما.
عندما خرجت أعطاني أحد السجناء وهو صحفي، أعطاني رسالة قال لي أن أبلغ بها جميع الصحفيين وصحافة العالم، وخرجت بها وكانت هذه الرسالة. قال: بسم الله الرحمن الرحيم. توصيف أن الأمريكان سجنوني توصيف غير دقيق، لأنه وجد منهم وفيهم من دافع عني وتضامن معي، ومنهم من اعترض على سجني، وحقيقة الأمر أن هناك شخص واحد هو الذي سجنني، وهو المتهم والمدان والمتلبس في اختطافي وسجني، وهو أوباما. ولا أفضل أن عبد الإله حيدر شائع رغم ذلك هو الآن أطلق سراحه، ولكن مع ذلك لا يزال هناك بقية في العقوبة التي فرضت عليه، وهو منعه من السفر. نتمنى أن ينتهي هذه أو تسقط هذه العقوبة في أسرع وقت حتى يتمكن من استعادة حريته كاملة. لكن مع ذلك أقول في الحقيقة الصحفي الزميل عبد الإله حيدر شائع يعني باعتقاله ومحاولة إسكات صوته أصبح هناك جيل واسع من الصحفيين اليمنيين الأحرار والشجعان الذين يرفضون خطوط حمراء وهمية تضعها السلطات وربما من ورائها قوى دولية في محاولة لإسكات أي صوت حر ينتقد سياسات الدولة أو أجهزة الأمن إزاء قضايا حقوق الإنسان في اليمن.